صباح الخير عليكم، ان شاء الله كاع تكونوا بخير. اليوم راح ندير غوسيت تاع بريوش بزاف سهله وناجحه 100%. نسحقوا دو بو تاع الماء تياد، نسحقوا مغرف كبيره تاع خميره الخبز، لي دو بو تاع الماء تياد يعني لي بو تاع الياغورت. فرغوا هذاك الياغورت ونعبروا بهم كاع هاد لي ميزور ديالنا. الوغ توجور نسبقوا بالماء تياد. قلت لكم دو بو تاع الماء تياد ورميت عليهم مغرف تاع ليفور شيميك. جو ميلونج بيان. ابري نزيد هاد لو بو تاع سكر ونخلط انكور بيان. نخلطو مليح باش هذيك لا ليفور شيميك تدخل يعني مع الماء تياد والسكر. ما تنساوش ديروا زيت تاع السيترون، انا هنا ما صورتوش، مي تقدروا ديروا لافاني ولا زيت تاع السيترون. الوغ واش نزيدو لو بو تاعنا تاع ياغورت. انا درت فاني اليوم، ابخي نتوما تقدروا ديروا ناتور ولا ديروا واش تحبوا. انا بويسك راني حندير البريوش تاعي سكري، يعني كي نقدروا نديروا بريوش سالي، اليوم قلت ندير تاع الفاني. مي نتوما تقدروا ديروا ناتور ولا ديروا واش تحبوا نتوما والاختيار ديالكم. الوغ نخلط مليح مليح. هذه غوسيت بزاف سهله، يعني فيها غير يا ربي 4 ولا 5 انغريديون وسهله وناجحه 100%. تبعوا برك لي زيتاب. الوغ كي نخلطوا مليح دوك نزيدو الحبه بيض ديالنا ونزيدو نخلطو مليح. يقعد لنا غير نزيدو هذاك لو بو تاع الزيت ونغماسيو لاباط تاعنا ونخلوها تخمر ساعه حتى ل2 سوايع. الوغ دوكا نبداو بالفارينه. كيما راكم تعرفوا ما عطيتلكمش ميزور اكزاكت تاع الفارينه. علاه؟ باسكو الفارينه نفرغوا حتى كي لاباط تاعنا تتماسك، ماشي تولي كيما قلت لكم ماشي تولي لاباط يابسه، حتولي ليس وتتلاصق كيما نوريلكم. جوست نرمو الفارينه حتى كي لاباط معليش تتلاصق، يعني تحكم روحها شويه. انا هنا جاتني اونفيرون 8 ونص حتى نقولوا 9 هكذا تاع لو بو تاع الياغورت. نتوما سيو ديروا 9، نتوما ديروا كيما قلت لكم 9 ولا 8 ونص. بداو ب8. اذا شفتوا مازال ما تمسكتش يعني ما ولاتش لاباط مليحه زيدوا. واذا شفتوا لاباط راهي كيما قلت لكم عليها يعني دوك تشوفوها، حبسوا الفرينه ديالكم. فوالا انا جاتني اونفيرون 8 بو دو فارين، 8 عبار تاع فرينه. دوكا خلطوا مليح، يعني خلطوا بيان بيان بيان. استعملوا اليد، ما كاش كيما خدمه تاع اليد. شوفوا دوكا راني لميتها باش ما توليليش يابسه. واش درت؟ مالغري كو راهي تلاصق في يدي، درت شويه تاع الفارينه في البلان دو طرافاي تاعي وفرغتها، يعني راني حطيتها ديريكت فوق البلان دو طرافاي وسيت نحكم هاد لاباط بلا ما نزيد لها الفارينه، نخليها فريمون ليس، يعني لاباط لازم تكون تتلاصق. وتقدروا ديروا في بلاصه لافارين ترموا شويه زيت وتبداو تسيو تحكموها، يعني ديروا قطره زيت في يدكم وزيت في البلان دو طرافاي وتبداو تحكموا لاباط ديالكم، يعني تختاروا فرينه ولا الزيت. فريمون شويه زيت برك باش تسهل لكم تحكموا لاباط ديالكم. كيما قلت لكم لاباط تكون شويه تتلاصق سي تري بيان باش البريوش تاعكم يخرج لكم هايل وخفيف. يفو با لاباط تاعكم تكون معمره بالفارينه. دوكا كيما راكم تشوفوا انا نحلمها، مور ما نلمها شويه برك نحطها ونخليها تخمر. انا بعد ما خمرت لي يعني لاباط خليتها انا 2 زور، تقدروا تخلوها 45 مينوت يعني 1 اور. دوك انا جفي لا ديغازي، يعني نحي لها هذاك الخمر تاعها، نهبط لها كاع يتيك، نهبطها بيان
ومن بعد زيدوا تخلوها 45 مينوت. سورتو خلوها 2 فوا تخمر. انا خليتها مرة الاولى تخمر كيما قلت لكم 1 وكاسيت لها حيت لها كاع الخميره تاعها، وزدت عاودت لا دوزيام فوا كيف كيف. فوالا يعني 2 فوا ملي درتها هكذا. ودوكا حنبدا نخدمها نوريلكم. مور ما ديروا 2 فوا ديغازيوها 2 فوا، ديروا شويه زيت على بلان دو طرافاي والزيت في يدكم، وشوفوا لاباط كيش راهي ليس، راهي ما شاء الله. تبداو ديروها شغل فورم تاع بودان، فورم طويله هكا، باش تقدروا تقطعوا لي بول تاعكم تاع البريوش كيما تحبوها. بخي نتوما كل واحد كيش يحب يدير سا فاسون. انا اليوم راني حندير 3 موديل تاع البريوش برك باش نوريلكم واش تقدروا ديروا. حبيتو تقطعوهم صغار، حبيتو تقطعوهم كبار، كيما تحبوا نتوما. الوغ البنات، لو بابي كويسون كيما تعرفوا يلعب دور بزاف في الكوزينه. انا بابي كويسون ما يخطينيش، سيرتو في هادوما لي مول ما يتحلوا ني غوش ني دغوات. يعني هاد لي مول شغل لي مول هادو مغلوقين. تخافوا دي فوا تلصق لنا البريوش ولا يلصق لنا الكاطو ديالنا، دونك دو بريفيرونس ديروا لو بابي كويسون. انا يعني ما يخدعنيش كاع، لازم ندير بابي كويسون. ابخي لي مولي تحلوا في الغوش ودغوات، ياك تعرفوا دوك نوريلكم كيما هذا تاع لو كور راني حنديرو. هذا يتحل يعني جي با بوزوان بابي كويسون، ما نخافش. فوالا دوك راني حندير على شكل طول بريوش، على شكل هكذا طويل. ما تكتروش بلوس كو 4 بول، يعني انا ندير هنا 3 بول باسكو راح يتنفخ لي. انا واش اخترت ندير لهم، درت لهم لي بيبيت وشوكولا. تقدروا ديروا زبيب، تقدروا ديروا لوز، تقدروا ديروا واش تحبوا نتوما والاختيار ديالكم. تقدروا ديروا الشيكولات داخل كيما تحبوا. انا حبيت ندير لكم برك باش نوري لكم. الموديل الاول حندير فيه لي بيبيت او شوكولا كيما قلت لكم، تغومبلاسيوهم باش تحبوا. ماكسيموم ديروا 3 بول، باسكو سيت خطره ندير 4 بول بزاف تعجني يعني. ما خليتلوش لي ساعه باش يطيب الاز. فوالا ما تعمروش لي بول تاعكم، ديروا 3 او رايح يتنفخ. واش درت لهم، شبحتهم الفوقه بشويه لي بيبيت اللي قعدوا لي باش يخرج الشكل شباب. فوالا ونخليوه يخمر هكذاك 15 مينوت ولا ميم با 10 دقائق، يزيد شويه يخمر لنا. الوغ كملنا هاد الاول، دوك نصوطيو للدوزيام. هاو المول اللي قلت لكم عليهم تاع القلب. هاد المول كيما راكم تشوفوا يتحل في لي كوتي، دونك انا با بوزوان لو بابي كويسون ما نسحقوهش. نديروا له برك شويه تاع زيت بيان سور كاع اوتور، ونبدا نخدم هاد لي بول تاع العجينه ديالنا تاع البريوش. انا اخترت في هذا ندير نوتيلا داخل، ولا نتوما ديروا شوكولا اللي تحبوا، تقدروا ديروا من معجون داخل. نحل الحبه ديالي، نحلها بيان يعني بيدي، فوزافي با بوزوان حلال، ما تسحقوش يعني حلال. حلوها غير بيدكم كيما راني ندير انا، حاجه سامبل. وحطوا داخل هاد النيتيلا ديالكم وعاودوا غلقوها. ما تخافوش ماهيش رايحه تحل. دوك تشوفوا انا في لي ريزولتا تاعي الاخر، تشوفوا يعني ما شاء الله الحبه قعدت لي مغلوقه، برك كي تقسمها الشيكولا تسيل. فوالا غلقوها وحطوا كيما قلت لكم، ما تعمروش لو مول. ماكسيموم درت انا 4 داخل هاد لو مول تاع لو كور باسكو راح يتنفخ. وكيما قلت لكم هاد لا غوسيت ناجحه 100%. سي تبعوا هاد لي زيتاب، راني نسيي نفهمكم، راني نسيي نفهم فيكم، سمحوا لي لو ماكسيموم باش تفهموا وما تغلطوش في لا غوسيت. كيما قلت لكم هاد لا غوسيت الناس اللي ما عندهمش بيتران، ما عندهمش باش يعني يخدموا لاباط كيما انا بور لانستون نخدم كاع يعني العجائن تاوعي ولا لي بيتزا ولا نخدمهم بيدي. هذه تخدموها بدون عجينه، بدون بيتران، بلا ما تعجنوا بلا والو. غوسيت بزاف سهله. تكملوا كيما قلت لكم، تغلقوا وتحطوا وتخلوها لا ميم شوز تخمر 10 دقائق ولا 15 دقيقه.
كيما راكم تشوفوا انا درت 3 لي موديل برك باش نتوما يعني تجيكم ليدي واش ديروا الداخل. فوالا خممت عليكم قلت او موا كاين ناس بالك ماهيش فاهمه ولا واش تقدر دير، يعني تقدروا ديروا شيكولا، تقدروا ديروا بيبيتو شوكولا، تقدروا ديروا الكونفيتور واش تحبوا، الزبيب، يعني واش تحبوا. المهم دوكا لحقت التروازيام حبيت ندير لكم موديل تقدروا يعني باش تبدلوا الشكل، ما ديروهش بول، ديروه يعني على شكل ضفيره تضفروه. دوروه، انا وريت لكم حاجه اسهل. انا بعد ما تخمر لي 15 دقيقه واش راح ندير له، حندير شويه تاع الياغورت جوست نمسح السطح الفوقاني جوست بوغ بغيي، وتاني راح يطري لي هاد الياغورت، راح يطري لي يعني البريوش ديالي. وخليته 5 دقائق ومن بعد عاود مسحته بالجون دوف والحليب اللي تعرفوه كاملين، يعني جون دوف والحليب، يعني شويه جون دوف، يعني حبه تاع جون دوف، زدت لها انا مغرف حليب. الوغ شوفوا هنا بعد ما طاب لي يعني خرج لي ما شاء الله، ويخرج لكم تاني ما شاء الله لو كان تبعوا هاد لي زيتاب ديالي. شوفوا يخرج لكم قطن. هادوما اللي درتهم ناتور، يعني ما فيهمش داخل ما فيهم والو داخل شوكولا ني غيان دو تو. وهادوما اللي درتو فيهم لي بيبيت. شوفوا يعني يخرج لكم قطن. هاد لا غوسيت بزاف عجبتني، ناجحه بلوسكو 3 فوا راني ندير فيها، يعني 3 مرات راني ندير فيها وناجحه بارابور كاع لي غوسيت تاع البريوش اللي عندي. الوغ نحطو هو مازالو شويه سخون، نشبحو في لي بلاطو ديالنا. يعني فرانشمون ولا غير هايل في السحور ايتو، واحد سيرتو اللي يحب يسحر بالقهوه حليب كيما انا ما نحبش ناكل سالي، انا شوي بلوس بوغ كافي ولي. دوكا راني او طاب هذا تاع لو كور اللي فيه داخل معمره نوتيلا شوكولا فيه داخل. شوفوا قلت لكم المول يتحل في لي كوتي ما تخافوش، يعني يتحل فاسيلمون، ما تحقوش ميم با بابي كويسون. شوفوا يعني ما شاء الله حتى النوتيلا خرجت من تحت دابت بيان داخل، وخرج لي قطن تاني ما شاء الله. ان شاء الله تجربوا هاد لاغوسات وتبعتوا لي ان شاء الله لي فوتو سواء في الانستغرام سواء تبعتوا لي على القناه ديالي في هاد القناه. الوغ انا حطيته في هاد السله صغيره سبيسيال تاع الخبز والبريوش. ها وليك اللي درتو بالشوكولا داخل. شوفوا كيما قلت لكم شوكولا ما خرجتش في الطرف باسكو درتو فريمون في الوسط. نقول لكم ان شاء الله لا غوسيت تكون عجبتكم كيما العاده، واذا عجبتكم عليكم غير ديروا جيم وما تنساوش ديروا ابوني بيان سور. وصحه فطوركم.